جاء ربي ما الذين يحشرون على وجوههم ورن فولا ثاني ركاف مغيا قياما إلى جهنم ورجهنم كأوف مخجي عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنا سيمالجا أن رجلا قال قرباتك جبر يا نبي الله يا نبي ربي كيف يحشر الكافرون أكن كافر أوفما على وجهه يوم القيامة فولا ثاني رت أركان كبي أوفمن قال جاء أليس الذي أمشاه الدنيا ديم سيدنتاني على الرجلين ميلا لماني رد دنيا كديم سيسي قادرا دندے انتانے أركلماني رد ديم سيسي على أن يمشيه على وجهه فولا رت أركلماني ديم سيسي رد دندے انتانے تون دبنيته قوله تعالى جاء ربي ماسي ألف لام ميم غلبت الروم ميلا ديم سبوتي يركم يمتتاو خي نرما خي راتي بندمتو ألف لام ميم رب ماتي ثم مرفان اتفر حساب بها غلبت الروم غلبت الروم رومين جب سمته غلبها فارس جت رومين كن أهل الكتاب طغيان جانين فارسين كن مو إيران كنابا غلبت الروم رومين على الكتاب طغيان على الكتاب تجب سمه فارسين مشركة تجب سيجا عن ابن مسعود رضي الله عنه وقد بلغه حال نبي جهن أن رجلا يحدث وقد بلغه عبد الله كنها أن رجلا قربان توكو يحدث في كند تايت أوديسا فقال نجه يجيء دخان يوم القيامة بيان قياما خيزت عارضة قد وجه ويأخذ بأسماء المنافقين وأبصارهم أركا قرر غافراني وجه ويأخذ المؤمنين مؤمنان نكبجه هيئة الزخام أكاد مدوكا هذا قبجه وكان ابن مسعود عبد الله بن مسعود نته حين بلغه متكئا وقدر عن دبين تنسد تركت على الدرجة فخطبا نعرجة فجلس وكيف تايجة فقال نجيجة من علم فليقل نمني وابيخ وان بيخوا دبته ومن لم يعلم فليقل الله أعلم وان بين ربي بيخاجو ملي افتركم قبو جيجة فإن من العلم أمو بيكم سربي قدر رأي أن يقول لما لا يعلم لا أعلم وان بين ربي بيخجتون بيكم سربي قدر رأي بيكم سر رأي فإن الله قال لنبيه صلى الله عليه وسلم رب العالمين النبي ساتينجي قل ما أسألكم عليه ورائي على تبليغ الرسالة دين بيجي سورة فجانا هنا سنين انجو وما أنا من المتكلمين وانين هم بين جتشت ذهن تركو بيخنين جا والله ربي بيخان جامني وإن قريشا أمو قريشين أخطأوا عن الإسلام إسلامنا راتران أتى عليهم النبي صلى الله عليه وسلم إسلامنا رارنججان تران بودانا دوبنا بين أباره فقال جاء اللهم إني عليهم أعني لا يا ربي قريشي رن ناغر قاي بسبع أبار أمد ترباتي ناغر قاي كسبع يوسف أكا أبار أمد ترباه زمن نبي الله يوسف سنين ناغر قاي فأخذتهم سنة أبار دو قريشي دوبا ورما كاهن أبار كابه حتى هلكوا فيها هم أبار سنكي ستو منيت وأكلوا الميتة بغت اللي هم نياتنيت والعزام غافل اللي هم جاچاب ستنيت ويرى الرجل قربان هم ماركت ما بين السماء والأرض سمي دچي تنايدت هيئة الدخان أكادا دو داتول آرازو قرقجي نمني أباري بولت تجي باتي آرازو کو درے آخائی فجاءه أبو سفيان النبي تنوفي فقال يا محمد جئت تأمرنا بصلة الرحم جيتاني دفت مورايما مطلفت نواججو دفت وإن قومك ورخيسا كنو قريشين قد هلكوا بمن أبارين بمن فادعوا الله رب نوحن فقرأ قرأ فارتقب يوم تأتي السماء فارتقب بدعائك هدا خيتين ايكي محمدو بيانا سمين دفت ايكين بدخان مبين آرى ظاهرات بيا دفت ايكين نجي أبارت بويخا
إلى قوله محمد ربي أعيدونا سراوي سان كفر ما سان نمدي بيني أفيكشف عنهم عذاب الآخرة أما عبد الله بن مسعود كجوها نمشي آخرتها أعرف كودها إذا كافر هاني بهي نشوف هجو نمي أمود كها كبه هجو صن أفيكشف عنهم عذاب الآخرة ما عذاب الآخرة سانرا دين سلاما إذا جاء أوغانو ثم عادوا إلى كفرهم دوباره جسيم مال كفر ديواني أكمل نبي كناجا عارس مبين مسلمان هذا الدنيا مالي جوايا كذلك قوله تعالى ما ناجت ربي دي يوم نبطش البطشة الكبرى قيانا إسان قبل قبا قدو حن قبل قيا بدريتي ويسألوا الرابانا ولزاما يوم بدر ولزاما بوجيداني قيا إسان قبل قيا بدري قوله تعالى ناجت ربي ولا تعلم نفس نبون بيت ما أخفي لهم واني سيد على الفمي والقائم من قرة أعين بسي جرهنته عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم رسول جاء قال الله عز وجل جاء رب أعددت لعبادي الصالحين دمرة هي الداري خطأ وقبيسة على عين رأت وانت قائد جنركن ولا أظلم سمعت وانت قاقرين دقين ولا خطر على قلب بشر وانت قاقلبين مرة رفنين القائف زخرا زخرا جتون خي القائنان القائف بل هم أقبلتم عليه بل مطليتم عليه وعن الرب التنفر عوديس بل همكم معنا غيروتي بل مطليتم عليه وعن الرب اللطيف وعن الرب التنفر عوديس وجه ثم قرأ ولا تعلم نفس بيت لبون ما أخفي لهم وان بفمي القائم في بيت من قرة أعين بسي جراحنته جزاء بما كانوا يعملون جزاء جتون غلط غلفم وان غلط غلفم وان كان دلقتان